السلام عليكم خوت الحباب، دايرين لاباس عليكم من خير؟ يعني ديروا لايك وبارطاجيو وابوني. شكرا لكم. مرحبا مشاهدينا، هذه أهم عناوين أخبار اليوم. الجزائر تخرج عن صمتها أخيرا وتهاجم المغرب بعد حادث تسلل مرتزقة البوليساريو إلى قمة تيكادا باليابان. الوزارة تكشف عن معطيات صادمة بشأن صادرات الطماطم المغربية نحو الاتحاد الأوروبي. والآن إلى التفاصيل، لكن قبل ذلك لا تنسوا مشاهدينا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لتتوصلوا بآخر الأخبار دائما. في ظل التحضيرات لقمة طوكيو الدولية التاسعة حول التنمية الإفريقية التي عقدت في اليابان، برزت أزمة دبلوماسية حادة تتعلق بمحاولة الجزائر إدراج ممثل جبهة البوليساريو والانفصالية في الاجتماع التحضيري، مما أدى إلى مشهد غير مسبوق من العنف والمناوشات الجسدية، حيث أن الجزائر التي كانت تأمل في تعزيز شرعية البوليساريو واجهت رفضا قويا من اليابان التي تنظم القمة والتي أكدت عدم اعترافها بالكيان الوهمي. وفي هذا السياق أصدرت وكالة الأنباء الجزائرية الرسمية بيانا أفادت فيه أن المشاركين في الاجتماع الوزاري لندوة طوكيو الدولية حول التنمية في أفريقيا أقروا شرعية مشاركة البوليساريو بناء على عضويتها في الاتحاد الأوروبي. وأضاف البيان أن حق جميع الأعضاء في الاتحاد الإفريقي في المشاركة في اجتماعات الشراكة بين أفريقيا واليابان هو مسألة مفروغ منها. وبناء على هذا البيان صرحت الجزائر بأن إقصاء البوليساريو من القمة كان غير مبرر، متهمة المغرب بمحاولة إزاحته وخلق مشاكل تنظيمية. وخلال الاجتماع التحضيري الذي شهد حضورا مكثفا، قامت الجزائر بإدخال ممثل لجبهة البوليساريو دون الحصول على دعوة رسمية من السلطات اليابانية. وفي خطوة استفزازية قام هذا الممثل بإخراج لافتة مكتوب عليها الجمهورية الصحراوية من حقيبته ووضعها على الطاولة وسط الحضور، إذ أن هذا التصرف أثار استياء أعضاء الوفد المغربي، مما دفع أحدهم إلى محاولة إزالة اللافتة من على الطاولة. ونتج عن هذه المحاولة اشتباك جسدي بين الوفدين، حيث قفز أحد أعضاء الوفد الجزائري على الطاولة لعرقلة عملية إزالة اللافتة، مما أسفر عن طرح أحد الدبلوماسيين المغربيين أرضا. وعقب استئناف الجلسة عاد ممثل البوليساريو لإعادة وضع اللافتة على الطاولة، مما زاد من تعقيد الوضع. وقد تم توثيق هذه الأحداث عبر مقطع فيديو أظهر بوضوح هذا المشهد المؤسف. ولا تعد هذه الواقعة الأولى من نوعها، حيث سبق لقمة تيكاد أن شهدت جدلا حول تمثيل البوليساريو. ففي القمة الأخيرة التي عقدت في تونس عام 2022 أدى حضور ممثلين عن الجبهة إلى انسحاب الوفد المغربي من القمة، مما أحرج الجانب الياباني الذي لم يعترف بالكيان الانفصالي. وهذا تصعيد دفع المغرب إلى سحب سفيره من تونس ومقاطعة القمة، مشيرا إلى أن استقبال الرئيس التونسي لزعيم البوليساريو كان فعلا خطيرا وغير مسبوق ويؤذي مشاعر الشعب المغربي. وبهذا الشكل يتضح أن الأزمة حول تمثيل البوليساريو في قمة تيكاد تعكس عمق الخلافات السياسية حول الصحراء المغربية، وتبرز التوترات الدبلوماسية المتصاعدة بين الأطراف المختلفة، حيث أن هذه التطورات تسلط الضوء على الصعوبات التي تواجه الأطراف المعنية في محاولة تحقيق توافق دولي حول قضايا النزاع الإقليمي. في إطار متابعة دقيقة لحركة الصادرات الزراعية، كشفت وزارة الفلاحة والصيد البحري والأغذية الإسبانية عن تطورات مهمة تتعلق بصادرات الطماطم المغربية إلى دول الاتحاد الأوروبي. وأظهرت المعطيات الأخيرة تراجعا ملحوظا في حجم الصادرات خلال الفترة من شتنبر 2023 إلى ماي 2024، وهي فترة تقارب مجمل الموسم الفلاحي المنصرم. ووفقا للتقارير الصادرة عن وكالة الأنباء الإسبانية المتخصصة في الشؤون الفلاحية، سجلت واردات الطماطم المغربية إلى الاتحاد الأوروبي انخفاضا قدره 6.8% مقارنة بالسنة الماضية، فقد بلغت الكمية المستوردة 464 ألف طن، بينما كان حجم الصادرات في نفس الفترة من العام السابق يصل إلى 497 ألف طن. هذا الانخفاض يعكس تراجعا كبيرا، والذي يعتبر الأكبر خلال السنوات الخمس الماضية.
وأشار تقرير وزارة الفلاحة الإسبانية التي تتابع عن كثب حركة الواردات الفلاحية إلى بلدان الاتحاد الأوروبي، أشار إلى أن انخفاض صادرات الطماطم المغربية يأتي في إطار أوسع لتراجع الواردات الفلاحية بشكل عام، وقد يكون هذا التراجع مؤشرا على الاتجاه العام لانخفاض الواردات الزراعية، حيث بلغ حجم إجمالي واردات الطماطم إلى الاتحاد الأوروبي 1,370,552 طنا هذا الموسم، مما يمثل انخفاضا قدره 5.7% مقارنة بالموسم السابق. كما أن هذا الرقم يعكس انخفاضا بنسبة 9.6% مقارنة بالمتوسط السنوي على مدى السنوات الخمس الماضية. ويعزى هذا الانخفاض إلى عدة عوامل رئيسية تؤثر على دينامية سوق الطماطم في أوروبا، وفي هذا السياق تبرز الطماطم المغربية كأحد المصادر الأساسية، حيث لا يزال المغرب يشكل المصدر الرئيسي للطماطم إلى الاتحاد الأوروبي بكمية 464 ألف طن، تليه تركيا بكمية 191 ألف طن، ثم تونس التي صدرت 24 ألف طن خلال الموسم الزراعي 2023-2024. وتعكس التقلبات في أرقام الواردات الأوروبية من الطماطم المغربية التغيرات الديناميكية في السوق الأوروبية، حيث تلعب عدة عوامل دورا رئيسيا في تحديد تدفق السلع والمنتجات، مثل تفضيلات المستهلكين والسياسات التجارية. وفي ظل هذه المتغيرات يسعى العديد من المنتجين والمزارعين المغاربة، خاصة أولئك الذين يوجهون منتجاتهم نحو أوروبا، يسعون إلى استعادة مكانتهم في السوق الأوروبية. وفي هذا السياق قدم رياض أحتت الخبير الفلاحي المغربي قدم تحليلا متعمقا حول أسباب انخفاض الواردات الأوروبية من الطماطم المغربية، وأوضح أن الطماطم المغربية تأثرت بعوامل مناخية غير مواتية، إذ شهدت البلاد فترات برودة قوية خلال العام، وهو ما أخر نضج المحاصيل في الحقول المغربية. كما أشار إلى أن هذا التحدي كان مشتركا مع السنة الماضية، مما زاد من تعقيد الوضع. بالإضافة إلى ذلك، أضاف أحتت أن الفترة المذكورة تزامنت مع زيادة الاستهلاك المحلي للطماطم في المغرب خلال شهر رمضان والفترة التي تسبقه، وهو ما دفع الحكومة إلى التدخل بشكل استعجالي لتلبية الطلب المحلي. هذا التدخل أثر بشكل مباشر على كميات الطماطم المصدرة إلى أوروبا. وفي ضوء هذه التحديات دعا أحتت إلى ضرورة إجراء تقييم دقيق للمواسم الفلاحية، خاصة في بداية كل موسم، لضمان التوازن بين الاستهلاك المحلي وحاجيات التصدير، وأكد على أهمية التحكم في السوق من المصدر من خلال اختيار بذور الطماطم المناسبة ومراقبة أي مشاكل صحية محتملة مثل فيروس TOPRV الذي أثر بشكل ملحوظ خلال الموسم الأخير. وبناء على هذه المعطيات والتحليلات يظهر أن موسم الطماطم الحالي يتسم بعدد من التحديات التي قد تؤثر على قدرة المغرب على استعادة موقعه في السوق الأوروبية، بينما تتواصل محاولات إعادة تشكيل استراتيجيات تصدير لمواجهة هذه التقلبات.